Bonjour tout le monde, السلام عليكم. اليوم في هذا الفيديو جديد غادي نقدم لكم لا غوسيت نتاع لا بات بريوش. لا بريوش ولا بات إلفي. دونك في لا بريوش ديالنا خصنا 500 غرام تاع لا فارين، 10 غرام تاع لو سيل، 50 غرام sucre, la levure 20 grammes, les œufs 6 et le beurre à la fin 250 grammes. اذا قبل ما نبداو الاخر دائما خصنا نحضروا لي زانغريديون ديالنا يكونوا مجموعين. لي زيستونسيل يعني المعان ديالنا باش كنخدموا خصهم يكونوا نقيين، يكونوا ديزانفيكتي. لو بلان دو طرافاي باغاي، يعني باغمي لي ريغل نتاع ليجيين سي تري امبورطون، خص الانسان يكون يخدم في بلاصه نقيه اي توتي بروبر. اي دونك نبداو على بركه الله. قبل ما نبداو نغينيو ولا نجمعو لي زانغريديون، كنديرو الخميره في شويه د الماء دافئ باش تسهل علينا. كنحركوها دونك غير باش تسهل علينا، غير شويه د الماء ماشي بزاف باسكو انا ديجا ربما درت شويه بليس. دونك فوالا لي 500 غرام د لا فارين. اللي ما عندوش العجانه يقدر يديرها فوق الماء، يدير واحد لا فونتين ويدير فيها كاع لي زانغريديون. دونك لي سيل، باغ كونطخ لو سيل سي توجور نديروها في واحد الكوتي، ما تقيسش شي لا ليفير. لو سكر الى ليفير ديجا ديلا تاع شويه د الماء دافئ باش كتسهل علينا. دونك فوالا نديروها واحد الكوتي وحدها. فوالا et après نزيدو لي زو. دونك فوالا اون فوا العجينه ديالنا كتجمع بعد لا بروميير فيتاس، ومن بعد كنزيدو بشويه بشويه حتى كتجمع لنا صافي، كتبقى ديتاشا من لا باغوا نتاع لا كوب ديالنا. دونك بقات لنا المرحله الاخيره وهي نزيدو لو بور ديالنا لي 250 غرام. لو بور خصو يكون موالو، ما خصو يكون شويه غامولي، ما يكونش فوالا. il faut pas qu'il soit dur, il faut pas qu'il soit très très mou. Voilà. دونك غادي نضيفوها على لاباط ديالنا ونخليوها يعني حتى تولينا لاباط اون باط ليس. فوالا تابعوا معنا. ملي كتكون عندنا كميه صغيره ماشي بحال الكميه يعني ما كنخدموا بها في لاباتيسري يعني في لو لابو. دونك كتكون عندنا كميه كبيره كتكون افضل.
دونك فوالا اون فوا لاباسين ديالنا وجدناها، دونك ندخلو فيها لاباط ديالنا. دونك لاباط بريوش، دونك ملي ديجا لو فيت كتخويوها هكا ديجا لودور تاع لي بريوش كيخرج ديجا لي زاغوم سي فولي. هناك طرق اخرى باش نصاوبوها بالخميره البلديه اللي بغى يديرها، دونك غادي يكون درس ان شاء الله مره اخرى. دونك لا ها لاباط ديالنا كنفاغينيوها شويه، دونك نفيلميوها. دونك لا بعد كنفاغينيوها كنفيلميوها فوالا. وكنخليوها يعني تغوبوزا وغادي تخمر، غادي دوبلي نورمالمون لو فوليوم ديالها فوالا. دونك ابخي لو ريست. اذا فوالا لاباط ديالنا دونك il est bien levé quoi. Voilà, il a doublé le volume ديالها قبل. دونك ننتقلوا للمرحله نتاع الفاسوناج. نبداو مرحله ديغازاج، يعني كنحيدو منها كاع داك لو غاز اللي كان فيها. دونك فوالا نديرو دي بول تقريبا يكون فيهم 100 غرام بلوس. بلوس دونك à peu près. فوالا موا جو بريباري يعني وجدت لي مول ديالي. هاد لي مول نديرو لي بريوش نونتيغ كتسمى سي سبيسياليتي تاع بون سو بارمي لي بريوش لي معروفين. دونك لي بريوش نونتيغ دونك غادي ناخدو دي بول نديرو دي على شكل دي بول 100 غرام ابوبخي، ونديرو وحده فوالا كوم سا. ابخي سا ديبون لي مول اللي عندكم، يعني تقدروا ديروا لي مول صغار ولا لي مول كبار. ولا فوالا شكل دي بول كوم سا. دونك فوالا كيجيو على هاد الشكل هكا. دونك كنديرو لهم لا بروميير دوغور دابور، كنحاولو ندوغيو بصح نحاولو ما نقيسوش الجناب تاع لي مول باش ما يسقوناش ابخي. دونك هذا سي لا بروميير et juste un petit peu quoi. Donc c'est la méthode, c'est une méthode classique تاع لي ديبيتون. واخا الانسان يقدر يتفنن كيما عجبو. دونك الا بقاو لكم اخرين هوب نديروهم هنايا على هاد الشكل هذا. بون كنديرو داكشي يعني غير بشويه بشويه
Par contre, le labo, il faut être trop rapide par rapport au. Faut pas travailler avec une seule main, il faut travailler avec deux mains. Donc voilà, هذا الشكل pareil, première dorure. On a peut-être شوية بزاف, mais bon, faut être juste une dorure légère quoi. Donc هنايا voilà هاد الشكل اللي عطاتنا لي بريوش. لا خصنا نخليوهم يبوسيو. اون فوا يبوسيو بيان يدوبليو لو فوليوم ديالهم, نعاودو لهم اون اوتر كوش تاع لو دورور ابري لو فور. تصو غادي تشوفو ابري. فوالا لي بريوش ديالنا. دونك كيما شفتو درناهم على 220 دوغري في لو فور pendant 33 minutes, 30 minutes, ça dépend. Donc voilà, donc les brioches ديالنا sont magnifiques, خرجوا bien. Voilà, نتمنى يعجبوكم voilà. Donc voilà les brioches ديالنا sont magnifiques. Donc la recette, c'est une recette classique, mais les résultats ديالها إلا تبعتو جميع المراحل اللي وريتكم غادي تخرجوا على يعني لي بريوش. فوالا, نتمنى الوصفه تكون عجبتكم, وما تنساوش يعني لي كومونتير ديالكم, و لا بروشين فوا ان شاء الله نديرو اون اوتر روسيت. اي فوالا, دونك كنتمنى الوصفه تعجبكم وجربوها وردوا علينا, يعني اللي نجحت له يرد علينا, ولا عنده شي مشكل او شي استفسار ماذا بيا خلينا لي كومونتير, وان شاء الله نحاولوا نجاوبوا على الكيستيون اللي غادي ولا لي بروبليم اللي عندكم. فوالا, نتمنى يعجبكم, و لا بروشين فيديو ان شاء الله. السلام عليكم.